هذه لحقوها رسائل تاع سب، شتم، عنصرية وتهديد بالقتل، راحت رفعت دعوى قضائية واليوم صدر الحكم. هذه اللي ما يعرفهاش واسمها ماغالي بيردا، وهذه elle est agente d'influence هنا في فرنسا، وعندها بزاف les influenceurs يخدموا معاها. و le lanceur d'alerte تاع القضية هذه هو بوبا، خرج اول مرة يهضر قال لك les influenceurs راهم يسرقوا الناس في دراهمهم، ومنها هذه ماغالي بيردا، وجبد بزاف حقائق عليها وقال بلي هي اللي راهي تشارك تانيك في سرقه الناس. الناس بداو يشتموا فيها، هي رفعت دعوى قضائيه، صدر الحكم اليوم، يقول لك باللي حكموا عليهم من 4 ل 18 شهر، كاين اللي حكموا عليه نافذ وكاين اللي حكموا عليه غير نافذ، وحكموا لهم غرامة ماليه تانيك تتراوح من 300 حتى ل 700 اورو، وتانيك قالوا لهم درتوا ضرر معنوي للمراة هذه اللي يكلف 54 الف اورو.